السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في مركز الصيانة إلكترو بوزيدي. اليوم سنعمل على تغيير كونكتور الشحن لسامسونج. هيا بنا أولا بعدما نقوم بفتح براغي الهاتف ونثبت البوردة على قاعدة العمليات ونغطي الميكروفون لحمايته من الحرارة لأنه حساس مثل المرأة. ثم التوجه إلى كونكتور الشحن. من أساسيات العمل طلاء العنصر المراد، إزالته بمادة شمعية عازلة لتحمي البوردة والمسارات من التشقق، وبعدها أقوم بالمهمة أسخن الكونكتور بواسطة المكواة الهوائية. ثم أرفع الكونكتور بواسطة لاقط احترافي، أنظف مكانه وأستبدله بواحد آخر جديد. أتأكد من المسارات أنها ملتحمة بشكل جيد، ثم أقوم بإزالة بقايا المادة الشمعية بالآلة. تم أنظيف بواسطة سائل عازل للتيار الكهربي. وأخيرا أقوم بتغطية مسارات الشحن بمادة مقاومة للرطوبة لحمايتها مدة أطول.